السلام عليكم الحباب، نهاركم مبروك. اليوم جيتكم بلا موس تاع بونتي. هادوما سي دي فيغين درتهم في المولود، حتصيبوهم في تحضيرات لا فيديو تاع تحضيرات المولد النبوي الشريف، راكم تشوفوا فيهم. سي اون ريسيت فريمون بنينه لعشاق نوات كوكو. نبداو على بركه الله. دوك نوري لكم لي زيتاب باغ ايتاب. هنا عندنا ليكستري دو نوا كوكو، راكم تشوفوا فيه بادارون. في الريسيبيون تاعي راني دايره 3 كويير سوب بيان بلان تاع سكر كريستاليزي. ما حبيتش نمد لكم مكونات كل وحده وحدها باش ما تجيش لا فيديو طويله. دونك درت لا بادارون سور لو سكر، نزيد عليها اون بواط دو كريم فريش. انا نخدم بهذا النوع، راكم تعرفوه كامل، كاين سور لو مارشي، تكون بارده مليح داكور. ونبدا نطلع بالباتور. تقدروا تستعملوا سكر غلاس، انا هنا استعملت سكر كريستاليزي، هذا اللي كان على يدي، هذا ما كان، بصح اللي عندها سكر غلاس استعمل سكر غلاس. دوكا يا هكذا نبداو نضربوا فيها هذيك لا كريم فريش مع لاغوم مع لو سكر، نطلعوهم بالباتور. اونتر طون عندنا كاس تاع نوات كوكو، واني حطيت شويه حليب قدامي. علاش؟ باسكو خفت الحبيبات تاع السكر تاعي ما يذوبوش كي نخبطهم بيان بالباتور، بيسك لا كريم فريش لي ايباس ثقيله. ايفيكتيفمون زدت بعدا شويه حليب. هنايا درت كاس تاع لا نوات كوكو، كاس يكفي سي سوفيزون. هاد لا كونتيتي خرجت لي 4 فيغين بصح كبار، الكيسان ديالي كبار، راكم شفتوهم في الديبي. وتبقاو تطلعوا مليح حتى تشوفوها تجنست لا كريم تاعكم. ما زدت اوكان اغوم واحد اخر. اللي حاب يدير لو زيست دو سيترون يدير. بعد ما كملت طلعت لا كريم ديالي، جيت لهنا نوجد لي فيغين. هادي عندي ان جور دو موسكوتو، سي اون باز تاع لو ديسير الزاوج اللي درتو في المولود. درت غاتو موس ديسباسيتو. الحواشي هادوك راني ندير فيهم هنايا في لي فيغين. تقدروا تستعملوا موسكوتو، تقدروا تستعملوا دي مادلين، كوم تقدروا تستعملوا نيمبورط كال غاتو تاع الباكيات بيمو او اوتر، المهم دي غالات ولا. دوك نشمخو بشويه حليب، 2 كويير ولا دو لي، با بلوس كو سا، باسكو من بعد واش يزيد يشرب لنا لا كريم ديالنا. هاي ليك 1 كويير 2 كويير با بلوس. ودوك هذا سا سرا لا باز اللي نطلعوا فوقها لا موس ديالنا. هنا بعد ما حطيت الغاتو ديالي نبدا نعمر في لا موس تاع لا نوا كوكو. نسيت بور بريسيزي باش تجيكم فاصون بونتي لازم لو غاتو دو باز تاعكم يكون شوكولا داكور، باش تجيكم فاصون بونتي. هنايا ديروا اون كونتيتي تاع لا كريم، ومن بعد موراها عاودوا فتوا الغاتو من دارو جديد باش تجيكم كوش باغ كوش. بصح في هاد ليطاب هاديا كي تزيدوا تفتوا الغاتو ما تشمخوهش، جو بريسيز في هاد ليطاب ما تشمخوهش. بوركوا؟ باش الغاتو ديالكم يشرب كاع لوميديتي اللي كاينه في لا كوب، كسا تاع لا كريم فريش ولا تاع الحليب اللي فوقو. دونك لا يفو با مويي. خلاص في هاد ليطاب رانا عمرنا لا دوزيام كوش تاع لا كريم. دونك عندنا اون كوش دو غاتو، اون كوش دو كريم، اون كوش دو غاتو، اون كوش دو كريم. هنا سي لو مومون دو ميتر لا غاناش او شوكولا. ما درتها لكمش باسكو كامل تعرفوها، كم اوتيليزيت ديجا انايا لا كريم فريش. هنا لا غاناش تاع الشوكولا تاعي درت جوست شويه شوكولا مع شويه حليب، دابو وعمرت. لا كريم اللي قعدت لي تاع لا نوا كوكو هاني درت بها دي روزاس جوست بور ديكوري. ودوكا جو في سوبودري دو نوا دو باردون ماشي دو نوا كوكو، دو كاكاو. هذا ما كان. نعاود نبريسيزي الشوكولا اللي درتها هنا من الفوق جوست شويه شوكولا وشويه حليب، واحد 50 غرام دو شوكولا كفاتني مع 2 مغارف تاع حليب. ما حبيتش نزيد نستعمل لا كريم فريش باش ما تجيش بزاف ثقيله. ان شاء الله لا ريسيت تاع اليوم عجبتكم، خفيفه، سيوها لي تري بون. الله يفرقنا بلا ذنوب، ونتلاقاو ان شاء الله في نوت ريسيت ولا كتب ربي.